السلام عليكم، تحية مباركة طيبة، وأهلا بكم في راديو العالمين. أستاذنا فراس المنير، هناك من يتساءل حول الآية الكريمة التي تمنع أن يتخذ المؤمن غير الله ربا. كيف توفق فضيلتك بينها وبين ربوبية جبريل؟ أشكرك أستاذ ساجد. تقصد الآية الكريمة: قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء. الحقيقة المؤلمة التي نعيشها اليوم هي أن المسلمين يفسرون آيات المصحف بناء على لغتهم العامية الدارجة، وفي أحسن أحوالهم وفق معاجم اللغة، ولا يكلفون أنفسهم تفسير القرآن بالقرآن ذاته، وكأنهم يتهمونه بالعجز عن الإيضاح والعياذ بالله. وتصرفهم هذا كفر صريح بكتاب الله، فمن ليس لديه وقت لدراسته فلا يجوز له أن يستشهد بآياته. فعلينا على سبيل المثال فهم كل كلمة في هذه الآية من مثل كلمة غير وكلمة أبغي، فهما مفتاح المسألة، حيث أن كلمة غير وردت في المصحف دائما بمعنى الاختلاف الكلي وليس بمعنى الاختلاف الجزئي. هل من مثال على ذلك؟ كمثال مبسط، لو أن لدينا وزارة الاقتصاد ولو أردنا الكلام عنها وفقا للمصطلح القرآني، فعندما نقول لا تلجأ إلى غير وزير الاقتصاد، فهذا يعني أن لا تلجأ إلى وزارة أخرى من مثل وزارة المعارف أو وزارة العدل ونحو ذلك. أما لو لجأت إلى معاون وزير الاقتصاد فأنت تكون كمن لجأ إلى وزير الاقتصاد نفسه، بما أن معاونه ينوب عنه في كثير من الأمور، أي بلجوئك إلى نائب وزير الاقتصاد لا تكون قد خالفت العبارة التي نصت على النهي عن اللجوء إلى غير وزير الاقتصاد. بل لو أردنا الدقة في اتباع لغة القرآن ومصطلحاته وتطبيقها على مثالنا المذكور، فعبارة غير وزير الاقتصاد إنما تعني أحد المسؤولين من القطاع الخاص، أي أن كلمة غير تعني أنك تلجأ إلى نظام مختلف تماما، كمن يستبدل القطاع العام في الدولة بالقطاع الخاص. أي إلى هذا الحد الكبير من الاختلاف في المعنى تفيد كلمة غير. وأما كلمة أبغي في الآية فعلينا شرح الفرق الدقيق بينها وبين كلمة أبتغي، فدخول حرف التاء على هذا الفعل يغير المعنى جذريا، حيث أن أبغي في لغة القرآن إنما تستعمل للتعبير عن أولا هدف مخالف للواقع لأنه عبارة عن مجرد وهم، أو عن هدف ليس له خطوات واقعية معلومة للوصول إليه، أو يعبر عن فرض الباغي إرادته على غيره، أي يريد إرغامهم بالقوة ولا يهتم لرأيهم، أي هو اتباع الباغي لهواه. أما أبتغي فهي ضدها في المعنى، حيث أن الهدف واقعي لأنه موجود فعليا وليس وهما. ثانيا، الوسيلة لتحقيق هذا الهدف تكون من خلال خطوات محددة معلومة، لأنها مستمدة من الواقع وليست ترقبا لإشارة غيبية من السماء. ثالثا، لا يفرض المبتغي إرادته على غيره بالقوة، بل يسلك سلوكا سلميا، لذلك هو يبادر من جهته ومن ثم ينتظر الموافقة على مبادرته من الطرف الآخر. وبتطبيق كل ما سبق على الآية التي هي موضوعنا اليوم، يصبح معناها: أيعقل أن أخترع ربا لا وجود له، أي ربا من الوهم، ثم أتوجه إليه بالطاعة، في حين أن الله هو الجهة الأعلى في مستويات الربوبية كلها، وهو رأس الهرم كله. أيعقل أن أتوجه إلى رب بالطاعة لا يكون تحت الله مرتبة ولا يكون تابعا لمنظومته؟ وهل هناك منظومة في الواقع سوى منظومة الله وما يندرج تحته من العاملين بأمره؟ فالوهم في معنى الآية مستمد من الوهم المتمثل في كلمة أبغي، بينما الانفصال عن الله وعن كل من هم تحته من المؤتمرين بأمره فهو مستمد من كلمة غير.
لذلك نحن كمتبعين للقرآن الكريم وكمؤمنين بربوبية جبريل الكريم، فنحن لا نبغي ربا غير الله على النحو الذي تنهى عنه الآية، وإنما نحن نبتغي ولا نبغي، ونبتغي ربا هو دون الله، أي تحته مرتبة وليس غير الله. فاعتمادا على الحلقات التي ميزنا فيها بدقة شديدة بين من دون ودون، تكون كلمة غير هي أشبه ما تكون بمن دون، وعكسها تماما هي دون. وكيف نثبت كل ما سبق من خلال الآيات القرآنية؟ فلنبدأ بكلمة غير. قل أغير الله أتخذ وليا. هذه الآية كما هو واضح تمنع اتخاذ غير الله وليا، فالمسلمون الذين لم يكلفوا أنفسهم ربط آيات القرآن ببعضها لفهم معنى كلمة غير، وظنوا أنها تتكلم عن ذات الله تحديدا ولا تتكلم عن منظومة تابعة لله، هؤلاء المسلمون تسببوا باتهام القرآن بالتناقض والعياذ بالله، لأن القرآن يؤكد على أن المؤمنين بعضهم أولياء بعض، وذلك في آيات كثيرة منها والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. لذلك لا يمكن أن يكون معنى كلمة غير إلا نفيا لمنظومة مقابل منظومة، وليس نفي كل ما عدا الله من مخلوقات، أي بما أن المؤمنين هم تابعون لمنظومة الله بما أنهم يؤمنون به، لذلك لم تشملهم كلمة غير، لأنها تتحدث عمن هو خارج عن منظومة الله كلها، وإلا فوفقا للتفسير التقليدي فسينسبون التناقض للقرآن، إذ حصرت الآية الأولى الولاية بالله ثم أجازتها الآية الثانية للمؤمنين، وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. وتصور هنا حالة من هم في النار يصطرخون من شدة الألم ويطلقون أعلى مستويات الوعود لربهم لعله يخرجهم من النار، فلو كانت كلمة غير تعني ذات الشيء كما تستخدم اليوم في العامية، لكان مضمون وعدهم هذا أنهم لن يقوموا بالقتل مثلا، بما أنهم كانوا يعملونه من قبل، لكنهم قد يقومون بالسرقة في حال أنهم لم يكونوا يعملونها من قبل، وطبعا من المستحيل أن يكون هذا هو مقصودهم. لذلك كلمة غير تنفي الشيء مع منظومته كلها، أي هي تنفي منظومة الأعمال الإجرامية كلها، سواء الجرائم التي قاموا بها أو حتى التي لم يقوموا بها من قبل، فهم يعدون بأن يقتصر عملهم المستقبلي على كل ما يصب في منظومة العمل الصالح. وقس على هذا الفهم جميع آيات المصحف التي تحوي كلمة غير، وهي 151 آية. عظيم. فماذا عن كلمتي أبغي وأبتغي؟ نبدأ بالميزة الأولى لكلمة أبتغي، وهي تعلقها بالواقع وليس بالوهم. سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. الجاهلون لهم وجود في الواقع، فهم يعيشون بيننا وليسوا وهما ولا خيالا، لذلك نبتغي بالتاء، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. كذلك العلاقات الجنسية التي هي خارج نطاق الزوجية أو ملك اليمين، فهي وإن كانت ممنوعة إلا أنها موجودة في الواقع وليست وهما، لذلك ابتغى. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا. كذلك عرض الحياة الدنيا هو واقع يتمتع به أهل الدنيا وليس وهما من مثل المال أو غيره، لذلك تبتغون. وماذا عن الميزة الثانية وهي الوسيلة الواقعية ذات الخطوة المحددة؟ هي واضحة في المثالين السابقين، فابتغاء وراء ذلك يكون بممارسة الجنس تحديدا، وابتغاء عرض الحياة الدنيا في هذه الحالة يكون بأن يقولوا له لست مؤمنا كمبرر لما سيقومون به بعد ذلك. وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين،
وهنا كان المال هو الوسيلة المحددة، لذلك تبتغوا. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وهنا كانت الوسيلة لتحقيق العزة هي أن يتخذوهم أولياء، لذلك يبتغون. فأن يحصل هؤلاء على العزة عند الكافرين هو أيضا أمر واقعي وليس وهما، وإن كانت العزة بأنواعها تجتمع خيوطها في النهاية عند الله وحده. لذلك اتصل حرف اللام باسم الله فأصبح لله، لأن اللام كما أثبتنا من قبل يفيد في المعنى غير المباشر. وماذا عن الميزة الثالثة، وهي تحقق الهدف بناء على إرادة مشتركة بين طرفين، وليس بتفرد طرف واحد بفرض إرادته؟ هذه الميزة واضحة في الآية الأخيرة، فجماعة تبادر وتتخذ الكافرين أولياء بهدف الحصول على العزة عندهم، ولكن هذه العزة مرتهنة في النهاية بإرادة الكافرين أيضا في أن يمنحوا هؤلاء تلك العزة، أي أن هذه العزة لا يمكن اكتسابها من غير موافقة هؤلاء الكافرين. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك. هنا النبي مهما فعل ليرضي أزواجه فلن يضمن أن يرضيهن إن لم يردن هن أن يرضين، فلا أحد يضمن إرضاء أحد مهما قدم له، فالأمر مرتهن في النهاية بموافقتهن على ذلك. لذلك تبتغي. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فالمؤمن يطمع بفضل من ربه ويبادر للحصول عليه، ولكن في النهاية هذا مرتهن بموافقة ربنا على ذلك. لذلك تبتغوا. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك. وهنا وعلى الرغم من أن هذه الآية الكريمة كانت تركز على منح النبي مدى تساهل أوسع مع زوجاته من خلال إنقاص حقوقهن عليه ما دمن راضيات بأن يكن من زوجاته نظرا لانشغاله بأعباء نشر دين الله، إلا أنها مع ذلك قالت ابتغيت ولم تقل تبغي عليهن، لأنه وحتى النبي ذاته لا يحق له أن يمارس مع زوجته الجنس رغما عنها، بل يجب أن يكون بموافقتها، فما بالك بعامة الناس مع أزواجهم اليوم؟ ولو مورس الجنس من دون موافقة الزوجة لكان بغيا عليها وليس ابتغاء. ما أروع القرآن في دقته! وماذا عن ميزات كلمة أبغي؟ من أبغي أتى البغي، وهو فرض المرء إرادته على غيره بالقوة دون إقامة أي اعتبار لرأيهم. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. فالطاعة بعد خوف النشوز تعيد الحياة متوازنة بين الرجال وأزواجهم، وبالتالي لم يعد لديهم أي مبرر لكي يفرضوا إرادتهم عليهن. فكلمة عليهن هي للدلالة على التسلط، وكلمة تبغوا للدلالة على أن هذا التسلط مخترع وغير مبرر وبالتالي غير جائز. لذلك لا وجود في القرآن لابتغاء على أحد، وإنما دائما على أحد ما يكون البغي. بئسما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. وهذه الآية التي حيرت المفسرين يصبح تفسيرها سهلا بعد أن يتدبر المرء القرآن حق التدبر. فالآية تخبرك أنهم كفروا، فتتساءل أنت لماذا كفروا؟ فيأتيك الجواب بغيا، أي أن سبب كفرهم هو انتصارهم لإرادتهم وأهوائهم على حساب إرادة أخرى مضادة. فتتساءل أنت وما هي تلك الإرادة المضادة لإرادتهم المناقضة لها؟ فيأتيك الجواب أنها إرادة الله في أن يوحي آياته على من يشاء، بينما هم ككافرين لم يعجبهم أن يتنزل الوحي على أناس معينين، بل كانوا يودون أن يتنزل على غيرهم.
أما وفقا للتفسير التقليدي بأن بغيا تعني يريد، فسينقلب معنى الآية وتصبح أن الكافرين يريدون أن ينزل الله على من يشاء، أي أن إرادتهم وافقت إرادة الله، فعلى ماذا يعاقبهم بالتالي لو كان التفسير على هذا النحو؟ وإلى اليوم في اللهجة العامية السعودية يستعملون كلمة أبغى، ولكنهم يستعملونها على نحو خاطئ، أي كما هو الحال في كل اللهجات العامية المليئة بما يخالف القرآن اليوم، بل حتى العربية الفصحى هي تخالف القرآن، لأن لغة القرآن أعلى بكثير وبالغة الدقة. فلو أراد الإخوة السعوديون إصلاح لهجتهم العامية فعليهم أن يقولوا أنا أبتغي وليس أنا أبغى، لأن أبغى هي تعني معنى سيئا، أو على الأقل معنى ضبابيا غير واقعي ولا دقيق كما سنرى بعد قليل، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. كذلك هنا اختلاف الذين أوتوا الكتاب كان سببه أن بعضهم أراد الانتصار لإرادته وليس لما أراد الله من وراء إنزال الكتاب، فتسبب الكتاب في اختلافهم بدل أن يتسبب في وحدتهم، لذلك أتت بغيا. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوى. كذلك هنا كان السبب من وراء مطاردة فرعون لبني إسرائيل هو رغبته بفرض إرادته وحكمه عليهم، لذلك أتت بغيا. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. هذه الآية تخبرك أن كل بغي إنما هو بغي من أحد على أحد، أي حتى لو لم يذكر حرف الجر على، لأن تتمة الآية لخصت الموضوع بتبغي من غير على، وأقول كل بغي وأقصد به إن انتهى بحرف الياء، وذلك بخلاف ما لو حذف حرف الياء من آخره كما سنرى. والبغي نوعان، بغي بحق وبغي بغير حق، فالأصل أن كل البغي ممنوع إلا في حالة واحدة، وهي عندما يكون ردا على بغي سابق. لذلك قال قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق، فحرم فقط البغي بغير الحق. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون، وجزاء سيئة سيئة مثلها. وهنا زاد الفكرة وضوحا بأن جعل الرد على البغي أمرا حميدا، ثم أوضح لك أن الرد إنما يكون بمثله، أي أن تبغي أنت على الباغي، أي تفرض إرادتك عليه بالقوة كما فرضها هو عليك من قبل بالقوة. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون. أما هنا فعبر عن الموضوع نفسه ولكن بالابتغاء وليس بالبغي، لأنه يتكلم هنا عن رد المؤمنين البغي عن أنفسهم، ولكن ليس إلى حد أن يردوا عليهم بالمثل ويصبحوا هم الباغين ويفرضوا على الباغي إرادتهم، وإنما المقصود هنا هو مجرد دفع البغي عنهم لا أكثر. هذا من جهة، ومن جهة ثانية فأيضا عبر بالابتغاء لكي يفتح مجالا لاتفاق بالتراضي بين الطرفين، أي لكي يفتح مجالا في هذه الحالة بإعطاء فرصة للطرف الباغي بأن يبادر بالمصالحة ويفتح صفحة جديدة. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. وهنا عاد فأكد على الفكرة ذاتها، وفي هذا تشجيع كبير جدا على أن لا يرضى المؤمن بالذل، وأن يسعى لإزالة حكم الظالم عن كتفيه. وربطت الآية زوال هذا الظلم بأن الله هو الحق، لتفهمك أن كل أنواع البغي إنما هي تستند إلى الوهم ولا مبرر أخلاقي حقيقي لها، وأن وهم القدرة على فرض الإرادة على الناس ظلما لا بد وأن تغلبه يوما ما حقيقة أن الناس سواسية في الحقوق، ولا يحق لأحد أن يتسلط على رقبة أحد.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أما الآية هنا فلم تستثني البغي بغير الحق، والسر في هذا الاختلاف عن الآية السابقة هو أن هذه الآية تتكلم عن نهي وليس عن تحريم، وكذلك هو نهي من الله وليس من ربنا، لذلك هي لا تتكلم عن بغي في المعارك والقتال، وإنما عن بغي عام يتعلق بشخصية المؤمن من حيث العموم، أي هي تنبهه إلى عدم الانزلاق إلى أي منزلق يسعى فيه إلى فرض إرادته بدلا من البحث عن الحقيقة، ومن ثم يسعى لنصر هذه الحقيقة سواء كانت توافق إرادته أم لا توافقها. لذلك أتى البغي هنا في سياق مواعظ عامة أيضا لا تتعلق بشيء محدد، فالفحشاء على سبيل المثال كنا قد أثبتنا سابقا أنها هي المبالغة والتطرف في أي شيء، ولذلك أيضا لم تحدد الآية ما الشيء الذي تريد من المؤمن أن يؤتيه لذي القربى، فالآية كلها قواعد عامة لتطوير شخصية المؤمن ولتساعده على التفوق والنجاح، ولا علاقة لها بحرام ولا بحلال. وماذا عن الميزة الثانية وهي الضبابية في الوسيلة، أي عندما تكون الخطوات غير واضحة؟ وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين، فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا، فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا، قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت واتخذ سبيله في البحر عجبا، قال ذلك ما كنا نبغي، فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا. هنا ورد الفعل نبغي من غير حرف ياء، لأن موسى لا يقصد من خلاله فرض إرادته، وإنما يريد التعبير عن أنه كان يسلك طريقا من غير خريطة دقيقة، فهو كان يسير وينتظر إشارة من السماء كي يعرف أين هو الموقع المطلوب، بينما الفعل يبتغي الذي مر معنا فخطواته يستوي فيها المؤمن والملحد، حيث هناك خطوات معروفة محددة لمن يريد إنجاب الأولاد، ومن هذه الخطوات ممارسة الجنس، وهناك خطوات محددة لمن يبتغي عرض الحياة الدنيا، وهكذا. بينما موسى هنا فكل ما كان يعرفه هو مجمع البحرين، ولكنه لم يكن يدري أين هو مجمع بينهما، أي مكان اجتماعه بالعبد الصالح على وجه الدقة، فمجمع البحرين هو منطقة كبيرة، ولو لم تأتي موسى إشارة من السماء لضاع في هذه المنطقة مضيعا هدفه، فلما اتخذ الحوت سبيله في البحر على نحو عجيب غير مألوف عند البشر، عرف موسى أن هذه هي الإشارة، ولكنه عرفها متأخرا، أي أنه مر بمكان اجتماعه مع العبد الصالح، ولأنه لم يكن يعرف المكان بدقة كما ذكرنا، لذلك استمر في سيره حتى تجاوز مكان الالتقاء وابتعد عن هدفه، وبعدما وصلته الإشارة من السماء على نحو إعجازي عاد إلى الوراء، ولأنه لا يعرف المكان بدقة أيضا فلم يجد سوى أثر سيره وسير غلامه كعلامة يهتدي بها، وبسبب كل هذه الصعوبة في الوصول إلى العبد الصالح، وبسبب أنه لولا إرادة خاصة من السماء بالسماح بمقابلة العبد الصالح لما استطاع لا موسى ولا غيره مقابلته، لذلك سميت كل هذه الضبابية بنبغي. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. كذلك هنا أهل الجنة لا يمكن أن يتمنوا الخروج منها، وعلى افتراض أن أحدهم تمنى ذلك فسيكون ذلك خروجا عن الفكر السليم والطبيعي الواقعي المألوف، وسيكون ضربا من الجنون أو الضياع، ولذلك قال يبغون، أي على افتراض أن ذلك من الممكن أن يحصل فسيكون بغيا، بينما الواقع هو أنه من المستحيل أن يحصل. وماذا عن الميزة الأخيرة لأبغي
وهي الوهم. الآيات التالية كلها دالة على الوهم. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم. قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا. فقولهم ما نبغي أي أننا بطلبنا منك أن ترسل معنا أخانا، فنحن لا نبيعك الوهم بهذا الطلب، بل نقدم لك الأدلة العلمية التي تبرر طلبنا هذا. فانظر إلى بضاعتنا كيف ردت إلينا على نحو استثنائي، فهذا يدل على تميز حسن لموقف عزيز مصر تجاه أخينا. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا. هنا أتت كلمة البغاء المشتقة من الفعل بغى بين كلمتين تمثلان الفعل المضاد وهو ابتغى، وهما يبتغون ولتبتغوا، حيث أن هذين الفعلين يتكلمان عن أمرين واقعيين يتم الوصول إليهما عبر خطوات معروفة مألوفة يستوي فيها المؤمن وغير المؤمن. فالأولى وسيلتها المكاتبة، والثانية وسيلتها الإكراه على البغاء. أما البغاء نفسه فلم يسمى ابتغاء لأن البغاء يمثل الوهم، فالتي تمارس البغاء الجنسي هي لا تبني علاقة حقيقية مع من يمارس معها، فلا هو يحصنها ولا يقدم لها الحب ولا الأمانة ولا الحماية، فهي علاقة وهم في وهم. وتسمى من تمارس البغاء امرأة بغية في حال تم باختيارها، كما في الآية: يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. أما الآية الكريمة: قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا، فهنا أهل الكتاب يريدون أن ينسبوا العوج إلى سبيل الله، مع أن سبيل الله في الواقع ليس بها عوج، لذلك هم يبيعون الوهم، ولذلك تبغون وليس تبتغون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. استخدمت كلمة يبغون للدلالة على الوهم، لأن من يطلب دينا سوى دين الله فهو يطلب ما لا وجود له أصلا، لأنه في الواقع ليس هناك سوى دين واحد هو دين الله، الذي هو منبثق تحديدا عن النظام الإلهي الذي أوجده الله لإدارة هذا الكون. وبما أن في الكون لا يوجد سوى الله ولا يوجد سوى المخلوقات التي وظفها الله لتدير الكون وفقا لتوجيهاته سبحانه، لذلك فلا وجود في الواقع إلا لدين واحد حقيقي. والذين يعبدون الأصنام أو أي جهة ليست من ضمن المنظومة التي ارتضاها الله فهم يعبدون الوهم بالتالي، ولذلك استدل على أنه لا وجود في الواقع سوى لدين الله حصريا، هو أن من في السماوات والأرض كلهم أسلموا لله حصريا. لكن في المقابل استخدمت كلمة يبتغي مع الإسلام الذي هو بدوره يتعلق بالدين علاقة وثيقة، وهنا لم تستخدم كلمة يبغي الدالة على الوهم، لأن الآية الثانية لا تتكلم عن دين الله ذاته بل عن الأسلوب المتبع للالتزام بدين الله. فإن كنت تتخذ الإسلام وسيلة فسيقبل منك ذلك وتعتبر ملتزما بدين الله، لأن السلوك الصحيح الوحيد المقبول عند الله هو أن تسلم أمرك كاملا لله، فلا تجعل لك إرادة في مقابل إرادته. أما لو اعترفت بالمنظومة الإلهية وآمنت بالله وبكل الموظفين الذين وظفهم سبحانه تحته، لكنك لم تقبل أن تسلم إرادتك كاملة لإرادة الله، وبالتالي ادعيت أن بعض المحرمات القرآنية مثلا هي حلال، واخترعت لهذا مبررات من رأسك، فأنت تكون بذلك قد سلكت سلوكا موجودا في الواقع ومتاح، ولكنه لن يقبل منك في الآخرة على الرغم من إيمانك بالله، لأن الله ليس لديه حلول وسط بين الحق والباطل،
فإما أن تخلص في إيمانك، وإما أن يكون إيمانك بلا قيمة. فالخلاصة في هاتين الآيتين هي أنك عندما تبغي دينا غير دين الله فأنت تنفصل تماما عن منظومته وتقع في دائرة الوهم المطلق. أما بعد أن آمنت بالله واعترفت بمنظومته الإدارية، فعندما تبتغي وسيلة للتقرب منه بغير التسليم المطلق فلن تقبل منك هذه الوسيلة، لأنها غير شرعية، على الرغم من أنها موجودة في الواقع ويمارسها الأكثرية اليوم. ومن جهة ثانية فاستخدم الفعل بغى مع دين هو غير دين الله، لأن من يخرج عن المنظومة كلها ويقع في الوهم فهو لن يجد من يقبل عمله هذا، لأنه متوجه إلى الوهم المحض حيث لا أحد هناك. بينما من يسلك وسيلة للتقرب إلى الله فحتى إن كانت وسيلته خاطئة إلا أنه ومن جهة أنه متوجه بها إلى الله، وبما أن الله حقيقة وليس وهما، لذلك استخدم مع الوسيلة المتوسل بها الفعل ابتغى وليس بغى، لأنه يأمل موافقة الله على طريقته في التدين هذه، ثم الآية تخبره بأنه لن تتم الموافقة عليها. فكون الوسيلة غير مقبولة عند الله فهذا لا ينفي أنها وسيلة واقعية نراها في واقعنا اليوم، أي أن في الآيات حق مقابله وهم، وفي الآيات ما هو شرعي يقابله ما هو غير شرعي، فيجب التنبه إلى عدم الخلط بينهم. وأن يحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم، أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون، أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. ما السر في أن الفعل بغى أتى في سورة المائدة متعلقا بالحكم، ولكن في سورة الأنعام أتى الفعل ابتغى مع أنه تعلق بالحكم أيضا؟ السر يكمن في أن الكلام عندما كان عن رأس الهرم وهو الله فكان اللجوء إلى حكم آخر غير حكمه إنما هو كناية عن نسف منظومة إصدار الأحكام الحقيقية الواقعية التي تبدأ بالله ثم تتدرج في المراتب تحته من مثل الملأ الأعلى وجبريل والرسول ونحو ذلك. لذلك تم التعبير عنها بالوهم بالفعل يبغون. ومن أوضح الأدلة على أن الكلام هو ليس عن ذات الله وإنما عن منظومته كلها، وأن الآية التي قبلها نسبت الحكم إلى الرسول محمد وأن يحكم بينهم، فلو كان المعنى هو التفسير التقليدي لكان هناك تعارض وتناقض، فكيف تحصر الآية الحكم بالله ثم تأتي آية قبلها تنسبه إلى محمد؟ ولكن كما قلنا فأي مخلوق تحت الله هو لا يعتبر غير الله، بل من الممكن أن يكون ممثلا لإرادة الله في حال فوضه الله بذلك. ثم نأتي إلى الآية التي تليها والتي ارتبط فيها الحكم بالفعل أبتغي، والسر في أنه هذه المرة أبتغي وليس أبغي هو اختلاف الفاعل. فعندما ارتبط في الآية السابقة بالفعل يبغون كان الفاعل من البشر، بينما في الآية الأخيرة فكان الفاعل هو جبريل الكريم، بناء على ما أثبتناه في حلقات كثيرة سابقة من طبيعة التعابير الخاصة به. ومن الفروق التي تميز جبريل عن البشر هو أنهم هم من الممكن أن يوقعوا أنفسهم في الأوهام، أما هو فمعصوم عن الأوهام تماما، وبالتالي فعلى افتراض أن جبريل لجأ إلى حكم غير الله أي إلى موجود خارج منظومة الله كلها، فعلى افتراض ذلك فسيكون لجوءه هذا سببه أن هناك فعلا حكما صالحا لأن يحكم وكان خارجا عن منظومة الله، لأن جبريل لا يتوهم ولا يخطئ، لذلك مع جبريل وأمثاله من المعصومين من الملأ الأعلى لا يأتي الفعل أبغي من أصله. ولكن الآية في النهاية طبعا تستنكر أن يكون هناك حكما مؤهلا لأن يحكم ويكون من خارج منظومة الله سبحانه. ويستشهد جبريل الكريم على كلامه بأن الله سبحانه هو الذي أنزل الكتاب، والكتاب عندما نخصص له في المستقبل
سلسلة حلقات خاصة به، سنرى أنه جزء من المصحف الشريف، وأنه يحوي علوما كونية دقيقة. فجبريل يستدل بأن الذي أنزل هذا الكتاب الكوني هو الوحيد الذي يستحق أن يكون له الحكم فينا، فما بالك وأنه أنزل الكتاب مفصلا دقيقا على نحو يعجز عنه كل من سواه. سبحان الله. إذن كيف أصبح تفسير الآية التي هي موضوع حلقة اليوم؟ كما ذكرنا في بداية الحلقة، الآية تستنكر أن يكون هناك رب خارج المنظومة الإلهية، وأن أي رب خارج هذه المنظومة إنما هو رب وهمي لا وجود له في الواقع، وأننا بإيماننا بربوبية جبريل الكريم إنما نبتغي جبريل ربا وليس نبغيه، لأنه حق وليس وهم، ونحن لا نرى جبريل غير الله، بل هو دون الله كما أثبتنا من قبل. أي لو قالت الآية مثلا أدون الله أبتغي ربا، لأجبناها بنعم، نحن دون الله نبتغي ربا، ولكنها لم تقل ذلك، لأنها لو قالت ذلك لكانت معارضة لمئات الآيات المثبتة لربوبية جبريل، والقرآن منزه عن التناقض. ولكي تؤكد الآية لك ما نقول، ولكي لا تظن أن غير الله تعني حصرية الربوبية بالله، بدأت الآية بالله ولم تختمها به، فلم تقل في آخرها إلى الله مرجعكم، بل قالت إلى ربكم مرجعكم، لتؤكد لك على عدم التعارض بين ربنا نحن وبين الله الذي هو رب كل شيء والذي هو رب العالمين. بالفعل كانت حلقة مدهشة ككل الحلقات التي سبقتها، وفي كل مرة تثبت فضيلتك أن دقة القرآن لا يمكن أن يجاريها بشر. شكرا لك أستاذ فراس، وشكرا لكم أعزائي المستمعين، والحمد لله رب العالمين.